هذول قدامى بالسياسة. هذا انتم قدامى. يعني رجعتوا. وين كنتوا بهالفترة قبل؟ والله بالجانب الايسر. هو احنا نريد الايسر نفارقه وتجون هنا، ليش؟ البركة هنا، الاصل هنا. ايوه الاصل. اجدادنا وابهاتنا هنا. وريحتهم هنا ورزقنا هنا. شلون الحركة عندكم؟ تفضل، الله يوم عن يوم احسن ان شاء الله ترجع. عندكم احنا ببغداد؟ وقديم مكانكم هذا؟ لا، قديم قبل 2014. قبل والدي كان. السلام عليكم. شلون السوق على وضعكم؟ أجر ولا كم تنطيب الاجر؟ والله مليونين. مليونين، ما شاء الله. شلونكم؟ والله شلونكم؟ اخباركم؟ الله يسلمك ويعافيك. تحتاج شيء؟ السلام عليكم. تريحوا. شكرا. الف هلا. الله يعافيك. احنا ما يكون بنتي. تعال تعال قراب. السلام. هلا هلا. الله يسلمك. شلونك؟ قومناكم والله. شلونك؟ اخبارك؟ شلونك؟ شلونك؟ الله يسلمك. هذا جبتكم هو يعني؟ عمر شو اسمه؟ هاي الشوارع يعني. يعني بس اذا طبقوها يمكن. ليش ما مسوينها يعني؟ هذا مو على شارع غازي؟ عزيز وين؟ ابو عزيز. وين رايح؟ هاي حضرة السادس؟ سكن؟ جامع كبير، حق اخوه، القادمية.